إذا تثاءب الإنسان خارج الصلاة لا يفتح فمه ولا يقول كما يفعل بعض الناس يتشبه بالحيوانات، لا، وإنما يغلق فمه. فإن كان باليسرى وضع ظاهر فمه، وإن كان باليمنى وضع باطن يده، هكذا يقول الفقهاء بارك الله فيك، لأن قالوا إذا كان لدفع الأذى يكون باليسرى، وإذا كان لتحقيق السنة وعدم فتح الفم يكون باليمنى، هكذا ينصون. والأمر في هذا أيضا واسع، ولا نحجر يا أخي الفاضل على من فعل. أهم شيء أن الإنسان لا يقول في التثاؤب ويفتح فمه مثل بعض الناس، نسأل الله العافية، إذا تثاءب فغر فاه والعياذ بالله كبعض الحيوانات ثم يصدر صوت، هذا مكروه. النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن التشبه بالحيوانات، والشيطان يضحك من الإنسان كما جاء في الحديث الصحيح أن الشيطان يضحك منه إذا أظهر صوتا وتشبه بالحيوانات بمثل هذه الطريقة.